السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة، وباش ما كتمناو ان شاء الله يا ربي بالصحة والسلامة والتيسير، وباش ما كتمناو ورمضان يدخل عليكم بالصحة والسلامة، واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها ليه، واللي كيتمنى يا ربي اي حاجة تيسرها ليه. وصافي اخوتي، هنا بديتكم. المهم هذه طبيعة واحدة اخرى هنا في كتسكن اختي. جيت لعندها هنايا في هاد، المهم جيت نطلع عليها وصافي. هنا بديت لكم فيديو من برا. هنا هذه الدويره ديالها، هي باقا كتقاتل معاها هنايا، كتبنيها. المهم كل خطره كتزيد شوية وصافي. هي هذه كل مرة راجلها نيت بناي، المهم كل مرة كيزيد شوية. نتوما عارفين البني راه شوية صعيب ومصاريفه صعيبة وكلشي غلا. صافي هنا كل مرة كيزيد شوية. المهم ما بقاتلوش شي حاجة كثيرة، ماشي بقاتلوش شي حاجة كثيرة، باقي الخير تبارك الله. هو هنايا بدا، المهم وقف ليها هنايا الحوت، بقى له غير يفصلها من الداخل ويزيد شوية باش يدوز ليها الساروت وصافي. هي هذه هنايا فيها 100 متر، المهم جات كبيرة وغزاله. وكما كتشوفوا هنايا الطبيعة تبارك الله غزاله كما كتشوفوا هنايا. المهم هنايا كي واحد المنظر زوين والله، عرفتي علاش؟ كل واحد في طرف الارض ديالو كتجي زوينة. وهذيك اللي كتشوفوا اللي هي فيها الدخان، هذيك راه هي هذيك هي الكوشة، كيقولوا لها كوشة باش كيصايبوا الفاخر. كيقطعوا، المهم كيقطعوا العواد وكيغطيوه وكيشعلوا فيه العافية وكتخرج ليهم الفاخر. وصافي هي هذه الدويره كما شفتوا. الله يجعل ربي يسهل على الجميع ويعاون الجميع يا ربي. المهم هنا باقا كل مرة كتفصل شوية. المهم هنايا راه ايوا صافي. هنا دخلنا الكوزينة. المهم هذه كوزينه، المهم الدار عاد ان شاء الله كيبنيو الدار، وعاد ان شاء الله تما يديروا الكوزينة وعيديروا هكا. ودابا هذه الكوزينة، المهم كوزينه مؤقتة وكوزينه اللي تبارك الله ما شاء الله يا ربي. كوزينه متوله ومقاده كما كتشوفوا، كلشي على التاويل وكلشي على النقا. وصافي البنات هنايا دايرة سميتها، دايرة داكشي ديال الدجاج مقاده هنايا الفوق. وهذه هي الكوزينة ديال اختي كما كتشوفوا هنايا، كما كتشوفوا كلشي نقي، كلشي متول، كلشي مقادد. ايوا كما كتشوفوا راه كنصور وكنضحك، نقول لها اختي يلاه يا اختي انا راه باقا ما حكيت لا مواليا ولا والو، يلاه اختي قادي ليا الكوزينة. انا نصايب كلشي ونمشي قادي، كتعرفي هي تقادد، واجي قادي ليا الكوزينة. ايوا صافي كما شفتوا هنايا، حيت ما دايرين لا بلاكارات لا والو، حيت باقا هذه ماشي كوزينه اصلية. ان شاء الله يا ربي ملي يكملوا الدويره ديالهم، الله يجعل ربي يسهل على الجميع ويوقف مع الجميع. ملي يكملوا الدويره ديالهم راه غادي ديك الساعة يديروا كوزينه. هنا مخلينا غير هكايا، ما دايرين لا بلاكارات لا والو، حيت ان شاء الله هذه يمكن وقيلا يردوها بيت، وعاد الكوزينة تكون نتوما عارفين الكوزينة بالبلاكارات ديالها بداكشي ديالها. وكما كتشوفوا كلشي على التاويل وكلشي على التقاديد. كيما شفتوا هنايا انا راه كنشوف ونعاود نشوف كيفاش تبارك الله صلى على النبي. اختي عندها مع هادشي ديال تعجبها كوزينه تكون متوله. ايوا كما كتشوفوا كلشي محكوك، كلشي نقي. ايوا صافي هنا دايرة المعانات اللي كتقضي بهم مخلياهم لتحت، واللي ما كتقضيش بهم دايرهم الفوق ديال الدجاج اللي ما كتستعملوش. وصافي وهنا هذا فاش كتغسل المعان، وهذا واحد الطويجين د الحوت ما شاء الله جا رائع، جا زوين ولذيذ. وصافي البنات كما كتشوفوا هذه هي كويزينه، هذا هما المعانات كوزينه هي هذه. ايوا صافي الله يجعل ربي يرزق عليه الصحة والسلامة والتيسير وطولة العمر يا ربي الجميع. وصافي هنا راه حكا كلشي وكلشي مقاده. وصافي البنات كما كتشوفوا هذه هي الكوزينة هنايا ديال العطريه. هذا بلاكار هنا دايرة فيه عاوتاني هاد الدجاج هنايا والبرارد. وصافي شو الحاجة واخا ما تكونش مصايبه وتكره كلشي على التاويل والله العظيم، يعني واخا تكون الكوزينة راه باقا ما مصايباش يعني، ولكن ملي كتوليها وتصايبها راه ما كتبينلكش هذيك، يعني كتشوفي فيها وانت مرتاحة. واخا تكون الكوزينة كما كانت، واخا تكون باقا ما فيهاش البلاكارات، باقا ما مجلجاش، باقا ما، ولكن ملي كتكون متوله ومقاده وديك راه والله ما كتحسي بشي حاجة، راه كلشي على نقا وكلشي على التاويل. وصافي هذه الثلاجة ديالها هنايا، وهذا عاوتاني سميتو بلاكار دايرة فيه هكايا المعانات، وهنا كل حاجة دايرة بلاصتها. وصافي البنات هذا النهار كانت السويقه. المهم بعد ما نقينا جلبانه وسالينا، هنا بريد اتاي طويجنا هو طيب. هذه فيترينا ولكن ما متقلاش عليها، ما دايراش فيها، المهم دايرة فيها هادشي د الميكا خفيف باش ما تقلش عليها. نتوما عارفه كانوا شحال هادي كانوا فيترينات، وكانوا دابا اكثرية ما بقاوش. المهم ولاو على البلاكارات في الكوزينة وداكشي. المهم دايرة فيها داكشي خفيف، داكشي ديال الميكا اللي ما يهز شي على حساب الغبرة وداكشي. حتى داك المعن راه كدير لهم واحد، كتطلق عليهم واحد الميكا من الفوق باش كيبقاو نقيين، ما كتبقى لا غبرة لا والو. وحتى داكشي ديال الطياب ما كيأثرش فيهم. وصافي هذا الفريغو ديال الثلاجة، المهم فيترينا ما حطاش فيها المعن على حسب باش ما تقلش عليها، باش ما نعرف يمشيو يطيحوا ولا ما نعرف، على حسب ديك والله ما دايرة فيها داكشي عيد الميكا مؤقتا خاشيه فيها. وصافي البنات هذه هي الكويزينه. ودابا غنخرجكم شوية برا تشوفوا الاجواء برا. المهم راه واحد المنظر زوين، رانا ما مصوراش كلشي هو هذاك. الدنيا غزاله والله العظيم، الدنيا زوينة. وفاش كتمشي للطبيعة وترجعي والله العظيم كترجعي بواحد الطاقة جديدة والله الا. وهادو الغريسات دايرهم هنايا ديال الورد. وصافي كما شفتوا الدجيجات حتى هما. وهذه l'avocat غير صغيرة تبارك الله، عرفتي معمره بداكشي ديال l'avocat. وصافي البنات هنا خرجنا شوية لبرا، المهم تمشينا شوية وغنمشيو هنا واحد البلاصة تشوفوا واحد المنظر ديال عاوتاني ديال الفريز، عاوتاني كيفاش كينوض، كيفاش كيتزرع، كيفاش المهم اللي باقي ما عارفش الفريز كيفاش كينوض، كيفاش كيصايبوه. المهم ماشي ما حضرش على الزريع ديالو، المهم معايا كيفاش نايض. وصافي شوفوا المنظر عاوتاني كيفاش داير. وهذه هي الطبيعة، شوف تبارك الله ما شاء الله، راه منظر زوين. عيه هنايا ما كاينش. المهم التليفون عندي على التصويره ديالو شوية مدبره تبارك الله، كلشي خضر. المهم هاد الشتا اللي طاحت، المهم الحمد لله الربيع ولا كلشي مزيان، يعني كلشي كيحيى ما كاينش بحال الماء. وصافي ايوا صافي كما شفتوا هنايا، حنا راه غاديين هنايا في هاد الشارع عندهم هنايا. صافي كما كتشوفوا منظر زوين. هذا ما كنكون نتمشى يدي كتبقى تزعزع، داكشي كيبان لكم التصويره كتزعزع. وصافي البنات كما كتشوفوا، شوفوا المنظر كيفاش داير. ايوا صافي كما شفتوا هنايا خوتي خواتاتي، كما شفتوا هنايا كاين هاد الغنم كتاكل في الربيع. المهم هنا راه غادا البلاصة ديال الفريز. ايوا كنصور لكم هنايا شو هاد النعيجه والده جوج الوليدات، ها هما رابطينها هنايا في هاد هنايا ديال رابطينها في هاد المحرس هذا اللي كيحرثوا فيه. المهم هذه عادية لشي حد، حتى الغلم ديال شي حد ماشي ديال اختي. وصافي كما شفتوا هنايا حنا راه غادي نشوف تبارك الله الجو زوين والله الا زوين ومهادن. وصافي الحباب ديالي كما شفتوا هنا هذا الشوك محيدينو وحاطينو هنايا. وصافي هنايا غندخلوا الفريز. شوفوا عاوتاني المنظر ديال الفريز عاوتاني كيفاش مغطيينو، كيفاش كينوض. هو هذا الفريز شوف كيفاش مغطي، كيغطيوه هكا الا كانوا دايرين له الدواء كيغطيوه. كان عاوتاني البرد كيغطيوه، هو ما كيبغيش البرد، ما كيبغيش السمرة، ما كيبغيش البرودة بزاف. هذاك الشيء اش كيديروا له الميكا بحال هكايا. المهم دابا هنا راه دايرين له الدواء ومغطيينو. حيت اختي قالت لي هذه هي الكوشة، ما قطعت الهضرة، هذه هي الكوشة اللي كيقولوا لها الكوشة. المهم حنا كنقولوا لها الكوشة، هذه هي اللي كيصايبوا بها الفاخر، كيوقفوا العواد بحال هكاك وكيغطيوها بداك الورق ديال الكليط وكيديروا عليها التراب وكتولي ديك ديال الفاخر، كيخرجوا منها الفاخر. صافي كما شفتوا هنايا سمحوا لي، هنايا كما شفتوا راه مغطيينو. كتجي واحد اللحظة كيكون الحال سخون، كيكون كلشي معري. قالت لي اختي هنا، قالت لي راه جيتي فيه، قالت لي معري، قالت لي كيكون، قالت لي معريين ومحيدين له الميكا، قالت لي كيكون واحد المنظر غزال، قالت لي. ولكن هنايا جيت مع مداويينو مغطيينو. وهذا هو الفريز كما كتشوفوا هو كيفاش كينوض ما شاء الله. هنا راه كانوا جانيين، الجنيه الاولى هنا باقي عاد كيدير، هنا باقي عاد كيوجد، راه كان تبارك الله عامر. ومني جناوه صافي بقى غير هاد بحال هكايا عاد كيوجد. عاوتاني ملي كيوجد عاوتاني كيجنيوه عاوتاني كيديروا عاوتاني دوك الباكيطات ديالو، وكيجي مول اللي كيشري هادشي كيجي يديه. شوف ما شاء الله هنا راه باقي عاد كيوجد. هذا هو المنظر ديالو كيفاش كيكون لاصير، هو صغير على قد كل حاجة والحجم ديالها. يعني كاينه لاصير اللي كبير وكاينه لاصير اللي صغير، على الحجم ديال الحاجة وكيفاش كتغطى وكيفاش الكبر ديالها كيكون. وهذا هو المنظر ديالو هنا تبارك الله راه عاد كيوجد. دابا هكا كيزرعوه باش كيوجدوه لرمضان. دابا هو راه داخل راه كيتباع، ها هو باقي شوية غالي، باقي يدير الثمن. نتمناو يوصل لرمضان، اش باقي رمضان بقى له والو، يكون طيح في الثمن، داير الثمن غالي شوية. ايوا شوف ما شاء الله كل حاجة وكيفاش كتنوض. ونتمنى يعجبكم الفيديو، ونتمنى يجيكم خفيف ظريف على قلبكم. المهم خرجناكم شوية، المهم مشيت لدارنا ومن دارنا مشيت لعند اختي عاوتاني، اختي وعمتي بجوج. ايوا صافي ما شاء الله فريزه كيفاش كتنوض، الشكل ديالها كيفاش. وهذا خوتي هذا هو الفيديو. المهم خرجتكم شوية تشوفوا شوية ديال الطبيعة بالنسبة للناس اللي كيعيشوا برا. بالنسبة للناس عاوتاني اللي ساكنين في المدينة عاوتاني. المهم هذه هي الاجواء ديال الطبيعة، اللي بغى يجي مرحبا به نساريوه. ايوا خوتي الله يجعل ربي يرزقه الصحة والسلامة والتيسير. المهم هذه الجو ديال البادية هو هذا. ونتمنى يعجبكم الفيديو، ونتمنى كنشكر اصحاب القنوات اللي المهم طلعوا لي هذا الفيديو الاخر، لا اللي عنده القناة ولا اللي ما عندوش، ولا الجديد ولا القديم، كنشكركم بزاف. المهم هذا الفيديو اللي كنت حطيت قبل من هذا اللي كنت في دارنا، المهم شوية الحمد لله شوية طلع. المهم ماشي بحال الفيديوهات اللي فايتين. وصافي البنات هكا باش هكا كيتغطى كما شفتوا هاد الطريقة هكايا، كيغطيو هكايا باش ما يدخلوش البرد، ما يدخلوش السمراء، المهم باش ما كيتاداش. يلا خوتي كنشكر كلشي خوتي الجديد والقديم وصحاب القنوات وكلشي، كنقول لكم شكرا لكم بزاف. الله يجعل ربي يجعلها لكم في ميزان المقبول ان شاء الله يا ربي، الله يجعلها لكم في حسناتكم. وصافي غنخليكم اخوتي هنا، يلا السلام عليكم. فيديو قادم ان شاء الله. هذا هو الجو ديال البادية، هذه هي الفلاحة الفريز كيفاش كنايض بهذا الشكل هكايا. وصافي البنات، غنخليكم. السلام عليكم، فيديو قادم ان شاء الله يا رب.